السعال أو الكحة الجافة هي ذلك السعال الذي لا يرتبط بوجود بلغم في الحلق، وفي بعض الأحيان تقترن الكحة الجافة بالإحساس بوجود تورم واحتقان أو الشعور بدغدغة في الحلق، فيبدأ المرء بمحاولة السعال للتخلص منه ولكن دون جدوى. أسباب السعال أو الكحة الجافة: وجود التهاب في الحلق، استنشاق مادة مثيرة للسعال مثل الغبار أو الدخان، الربو عندما تحدث الكحة مع ضيق التنفس والصدر، حساسية الأنف أو الصدر، مرض الانسداد المزمن للشعب الهوائية، الارتجاع المعدي المرئي حيث تكون العضلة الفاصلة بين الحجاب الحاجز والمعدة متراخية وضعيفة، مما يسبب ارتداد الحمض من المعدة ويؤدي إلى تهيج بطانة المريء وحدوث الكحة. أمراض القلب، وهذا في حالات نادرة، السعال الديكي وما يسمى بالشاهوق، الالتهاب الرئوي. كيفية علاج السعال أو الكحة الجافة طبياً: يمكن اللجوء إلى استعمال جلسات البخار في علاج الكحة الجافة، وفي هذه الجلسات يقوم المريض باستنشاق بخار ساخن الذي يقلل من حدة السعال والكحة الجافة، وهذه الجلسات تكون لدى طبيب مختص، أو يمكن الذهاب إلى الصيدليات وشراء بخاخات تستعمل في المنزل. تناول مضادات الهستامين، ومضادات الهستامين التي لها آثار مهدئة قد تساعد إذا كان السعال الجاف يمنع النوم، وقد يوصي الطبيب بتناولها قبل وقت النوم مع أخذ الباراسيتامول لتخفيف الألم والحمى. الأشخاص الذين يعانون من ارتجاع المريء أحيانا يكون لديهم سعال مستمر أو سعال يسبب الاختناق في الليل، وهنا تساعد الأدوية التي تسد الأحماض في تخفيف السعال الناجم عن الحموضة. كيفية علاج السعال أو الكحة الجافة طبيعيا: يمكن استعمال وصفات يستخدم بها العسل الطبيعي، وخاصة عسل الدغموس المعروف بقدراته في علاج العديد من أمراض الجهاز التنفسي. الوصفة الأولى: سنحتاج إلى كمية من الحلبة التي نقوم بطحنها جيدا إلى أن تصبح على شكل دقيق، ونخلطها مع العسل الطبيعي ونتناول الخليط. الوصفة الثانية: سنحتاج إلى كوب من الحليب الساخن الذي نضع به ملعقة صغيرة من الزنجبيل المطحون، نحرك الخليط جيدا ونشربه وهو ساخن. هذا الخليط يشرب فقط قبل الذهاب إلى النوم مرة واحدة. الوصفة الثالثة: سنحتاج إلى نصف كوب صغير من زيت الزيتون الطبيعي، ونضيف له نصف ملعقة من الفلفل الأسود المطحون الذي يسمى أيضا بالإبزار، ونضع الخليط لمدة ثواني قليلة إلى أن يصبح دافئا قليلا، ثم نتناوله فورا، وهذا الخليط أيضا يشرب قبل الذهاب إلى النوم. الوصفة الرابعة: شرب الماء الدافئ الذي يحتوي على العسل الطبيعي وعصير الليمون مع شرب الكثير من السوائل، وتناول الشوربات الساخنة أو الشاي الدافئ. الوصفة الخامسة، والتي تعتبر بالنسبة لي من أفضل الوصفات الطبيعية لعلاج السعال أو الكحة الجافة وحتى الكحة الرطبة: سنحتاج إلى كوبين من التين الأسود المجفف الذي يسمى أيضا بالشريحة، وإلى 5 فصوص من الثوم. نأخذ التين ونأخذ فصوص الثوم ونقوم بتبخيرها في طنجرة، بعد ذلك نطحنها جيدا إلى أن تصبح على شكل خليط قوامه كثيف، ونضيف لهذا الخليط ملعقتين كبيرتين من زيت الزيتون الطبيعي، أو يمكن استبداله بالعسل الطبيعي. هذه الوصفة تؤخذ 3 مرات يوميا بكمية ملعقتين. الوصفة السادسة: إضافة نصف ملعقة صغيرة من الملح إلى كوب من الماء الفاتر وخلطه جيدا، الغرغرة بهذا المحلول لبعض الثواني ثم بصقه، وتكرر هذه العملية 2 إلى 3 مرات يوميا. فالماء المالح يساعد في تخفيف عدم الراحة الناتجة عن السعال، كما أنه يساهم في طرد أي بلغم عالق في الممرات الهوائية. واستخدام الماء الفاتر في الغرغرة من شأنه أن يرطب الحنجرة ويقلل من السعال. الوصفة السابعة: إضافة ملعقتين كبيرتين من عرق سوس إلى كوب من الماء الساخن، ثم تغطية المزيج وتركه لمدة 10 دقائق، بعد ذلك شرب هذا الشاي 2 يوميا.
فعرقسوس طارد للبلغم ومرطب ومهدئ للحنجرة، وبالتالي يساهم في إرخاء الشعب والممرات الهوائية، مما يخفف من السعال الجاف. الوصفة الأخيرة وهي مزج ملعقتين كبيرتين من خل التفاح مع ملعقة واحدة كبيرة من العسل الطبيعي، ثم إضافة كوب من الماء الفاتر إلى هذا المزيج، وشرب هذا المشروب مرتين يوميا. فخل التفاح هو من علاجات الكحة الجافة الفعالة، وذلك بسبب خصائصه المهدئة والمطهرة. كانت هذه جميع المعلومات حول السعال أو الكحة الجافة، الأسباب وكيفية العلاج سواء طبيا أو طبيعيا. لا تنسوا متابعتنا على مدونات ريتاج لمزيد من المواضيع والمعلومات حول كل ما يتعلق بالتغذية، الصحة، الجمال، الزيوت والأعشاب وغيرها من المواضيع. كما لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على الجرس ليصلكم دائما جديد الفيديوهات، ومتابعتنا على موقع ريتاج على الفيسبوك والانضمام إلى مجموعة ريتاج. جميع الروابط تجدونها أسفل في صندوق الوصف.